السلام عليكم المتابعين الكرام. قبل ما نبداو جهزوا راسكم لان هذا الملخص غادي يرجع لكم كل اللحظات اللي عاشوها المغاربه اليوم، لحظات ديال الفرحه، ديال القهر وديال الغضب اللي غلا في السوشيال ميديا بعد الخساره قدام البرازيل في الثواني الاخيره. ولا ننسى الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم غادي نهضروا على الخساره ديال المنتخب المغربي الاقل من 17 عام ضد البرازيل في مباراه كانت عامره بالاحداث والاحساس وبقات مشتعله حتى لاخر دقيقه. المغرب دخل المقابله بمعنويات طالعه بعد ما دار مباريات زوينه قبل، ولكن البدايه ما كانتش سهله، بحيث البرازيل سجلت الهدف الاول في الدقيقه 16 من خطا بسيط في الدفاع استغلوه المهاجم ديالهم بسرعه. من بعد بداو ولادنا كيحاولوا يرجعوا المقابله، خصوصا عن طريق الهجمات المرتده واللعب في الاطراف، ولكن القوه البدنيه ديال البرازيل صعبت المهمه بزاف. قبل ما يسالي الشوط الاول بشويه ربح المغرب بينالتي بعد مجهود زوين من واحد اللاعب، وزياد باها سددها بكل برود وسجل التعادل في الدقيقه 45+4. الفرح كان كبير وسط اللاعبين والجماهير، ودخلنا للشوط الثاني وحنا متفائلين. لعبوا ولاد المغرب بروح قتاليه كبيره وحاولوا يسدوا الخطوط، ولكن الضغط ديال البرازيل كان قوي بزاف، خصوصا مع غياب واحد المدافع اساسي بسبب الانذارات، الشيء اللي دار خلل بسيط في التنظيم الدفاعي. منين بدا الشوط الثاني بدات الحسابات ديال التحكيم كتحل الناس يهضروا بزاف، سواء في الملعب ولا في السوشيال ميديا. بزاف ديال الجماهير حسوا بان الحكم ما كانش منصف وكان كيعطي اخطاء سهله للبرازيل وما كيعطيش بحالها للمغرب. ولكن اللقطه اللي خلقت الجدل الكبير هي الهدف ديال البرازيل في الدقيقه 94 من بعد ارتباك في الكارو، وبانت في بعض الكاميرات امكانيه وجود لمسه يد قبل ما يدخل الهدف، ولكن الفار ما تدخلش، وهذا اللي خلى المدرب نبيل باها يصرح بان التحكيم قتل المجهود ديال اللاعبين. من بعد مساله المقابله السوشيال ميديا دارت حاله، الناس كانوا غضبانين بزاف، وكاين اللي قال بان الخساره جات من ظلم تحكيمي، خصوصا بعد ما خرجوا فيديوهات كتبين لاعبين صغار كيبكيو في غرفه الملابس، وهذا الشيء هز مشاعر بزاف ديال المغاربه. وفي نفس الوقت كاين اللي قال بان التراجع الكبير في الشوط الثاني والاعتماد على الدفاع بزاف عطى فرصه للبرازيل باش يضغطوا ويرجعوا للمقابله. المدرب نبيل باها دار تصريحات حاول فيها يبرد اللعب وشكر اللاعبين على المستوى اللي قدموه، وقال بان المغاربه خاصهم يكونوا فخورين بهذا الجيل، ولكن ما خلاش الخساره تبان سهله، وقال بانها كانت مره بزاف، خصوصا انها جات في اخر لحظه. ورغم كل شيء الحقيقه اللي كيبقى عليها الاجماع هي ان المنتخب المغربي الاقل من 17 عام دار بطوله زوينه بزاف، ورى بان الكره المغربيه غاديه في طريق صحيح، وان الخروج قدام منتخب كبير بحال البرازيل وفي اخر لحظه كيبين بان المغرب قريب بزاف باش ينافس عالميا، وهاد الجيبه غادي تزيدهم قوه في المستقبل ان شاء الله. وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم المتواصل.